هذا المكان صار فاضي، وهذا بعد صار فاضي، وهذا أيضا صار فاضي، وهذا بعد صار فاضي. شكرا لكل واحد غيور على فلسطين وسوى اللي يقدر عليه ولو بالقليل. وتأكد دائما ايش؟ في واحدة في النادي شو منزلة؟ منزلة صاحبتك بالنادي منزلة نفس منزلة story يعني تبعي. مش كثير صاحبتي. صاحبتي. كيف شو شعورك وجوز اختك مؤثر هيك؟ والله حزنتني. الحقونا يا تلحقونا يا ما تلحقوناش. الحمد لله الشيطان الرجيم، حتى في صوت حمار بناهي، والله تعبنا يا رب. الحمد لله الشيطان الرجيم. حمار بعيط يابا، ليش الحمار بعيط؟ من الخوف والله، من القصف بخاف. يابا كيف حلفت يابا؟ بقول لك بخاف من القصف، بيسمع الصوت بصير يعمل زي هيك. والله صوته مختلف، قبل الحرب كان مختلف صوته. والله والله صحيح. هذا الحج حتى صار يعرف لغة الحمير مع من كثر ما طولت الحرب، قسما بالله تعبنا.